عليا بحال كره، شديتك ضربت لك الهردوسيه. ولكن دابا هذا هو المشكل ديالي، عرفتي؟ كون شحال من واحد ضربت له الهردوسيه كون راه ما كيهزوا فيا عينيهم، ولكن dommage ما كنضربش الهردوسيه تما، كلش ديتهم. البارح كنت انا مشيت هربت، مشيت جلست في واحد البلاصة بعيده. واحد الوقيته جات حتى لحدايا كتبغي ت provoquer ني، هازه الكارو كتشطح بحال هكذا، زعما كاينه باش تقيسني. بدلت البلاصه. في الاخر جا كيهضر معايا داك صاحبها مع داك الشيء، قال لي واش ناقصك شي حاجه، شي حاجة بحال هكذا. قلت له ما بغيت والو. جاي كتغوت، سير شي بحالك، سير شي بحالك، ما يا تبقاش اخي تطلب شي محمد مطار. كيف تقول؟ السبن. شوف الشيخ اخي محمد، نقول لك هاد اللعيبة داير اربعة في طاكسي، وديما البنات فاش شوف فاش كيخرجوا كيبقاو يقلبوا فين يشبطوا. ما كتكون ضاربه الطاسه وما مدبراش، كتخرج خاصها فين تشبط، كتلقاهم مضاربين بعضياتهم، شابطه في شي واحد، ما دير امك كتشوف فيا، قال لي ما يقولش ليا. كتقول مول الطاكسي ما دير امك تعطلتي انت الحمار، خليني واقفة. يا مالها؟ ما مدبراش، ما مدبراش، كتقلب فين تشبط، صافي. برد جنونها. كيخرجوا انا نقولها لكم من هنا، هذوك اللي ما كتدبروش، انا عارف الدراري recorder و هاد partie وحطوها. هذا message لديك الدريات اللي ما كتدبروش في les boîtes. لا ما دبرتيش اختي في les boîtes، حنا مالنا؟ شنو ذنبنا؟ ما دبرتيش في la boîte، خرجي تقودي وركبي في طاكسي، سيري تنعسي، ما تخرجيش تريني لنا في راسنا. ما كنت كتشوف فيا طيري الضاربي، ما هادي راه عارفينك ما مدبراش. انا نقولها لك، اي وحده تولي تشوفني انايا، وفاش تشوفيني عا سيري بحالك، حيت لا خرجتي بقيتي كتسرهطي انا عارفك ما مدبراش وقلبك طايب، خاصك فمن تشبطي. اختي ما دبرتيش، ما حنا شنو بغيتي نديرو لك؟ حنا قواده ديالك؟ ما دبرتيش، خرجي ركبي في طاكسي، سيري تقاودي تداسي. تتخرجي خاصك تشبطي في عباد الله. والله الا فراغيتها كيخرجوا ما مدبرينش، كيبقاو يقلبوا في من يشبطوا. كتشبط في ال videur، كتشبط في مول الطاكسي، كتشبط في شي بنت. صدمتي عليا إيه كدوشي بنتي، ايه كدوشيها، راه دخلتي فيا ما كتشوفيش وانا كلي ما شتينيش. كتشبط فيها، خاصها تضارب معاها. كتشبط في مول الطاكسي، تشبط في videur، تشبط في الدراري، كتلقاك واقف تنقول لك ما دبرتيش. هاد خطره شي هريبه خرجتي ما مدبره، سيري تقاودي تنعسي. انا تنقولها لك حسن ما نجبد خطره اخرى غتولي تجبدني شي وحده، نجبد نصور امك هكا نقول لهم شوفوا هاد المشوه هادي، عطيوني التيسع. هشام، عقلتي فاش بغاو يدوروني في الطواليت؟ مبروك، بغاو يريشوني. وحده كانت مزعوطه فيا وكتشوف غيتا معايا، واش يقول لها حصلتي دابا. دابا شي اربعة بهم بغاو مزعوطه يدوروا. في هشام، عندها واحد البانديه صحاباتها. مشيت للطواليت وما يتبعوني، دخلت سديت عليا الطواليت، بقاو عليا كيفرعوا في الباب، اخرج هذيك الطواليت ديال الفعلة، البنات، خرجتها اخرج من هذيك. الطواليت ديال البنات. كنغوت انا وهشام والملولي. مشاو عيطوا له، جا كيجري، قال لهم حيد تقاود اخويا خرجي. قال لي جلسي هنا راه الطواليت فين تبقاي تمشي. اويلي بغاو ياكلوني، كون ما خرجنيش هو كون كلاوني وريشوني وشرطوني. والله اختي ناديه كنقول واحد مالك قليل. اختي قلتي لي ما تبقاش تهضر في الوليات، مالك اختي؟ انا نعاود لك، انا نعاود، قلتي ما تبقاش تهضر في الوليات. الهريبات اللي كتدبروا، الله يسهل عليكم. خرجتي ما مدبراش، ما تشبطيش في عباد الله. انا واقف حدا قلت لك كتشوف فيا، شنو نشوف في دين امك؟ ما فيك ما يتشاف، فيك 40 كيلو بخراك وخيبه، هريبه وخيبه ولا فورمه وما مدبراش، وجاي تشبطي فيا انايا. مالك؟ انا واحد قال لك مبروك اكادير، واحد حقي كان حاضر هذا السوله. نغوت ربي اللي خلقني وكنضرب في الطواليت حتى وصل حدا الباب انا ديال كنهضر الطواليت. على الهريبات. وشوف شوف الدراري، الرجال اللي كاينين في هذا ال live غيفهموني. نهضر مع الرجال، خلي البنات ما نهضرش معاهم. ها انتم اخوتي بنات كيخرجوا كيدبروا على راسهم، الله يسهل.